بسم الله ما شاء الله. ايه الكلام ده؟ 2000 جنيه. ايه الكلام ده؟ بس هلبس السلسله بتاعته الترند ده 2000 جنيه. بس هلبس السلسله بتاعته ايه التفاصيل دي؟ 1000 جنيه. ده بيغير لون ده؟ ما بيغيرش لونه صح. يلا لو غير لون تيجي تاخد فلوسه. ايه ده بس ايه ده؟ هلبس سلسله ب 700. بس هلبس سلسله ب 2000. بسم الله ما شاء الله. ده لسه نازل ده. معدن. ده معدن بس ده اكبر واتقل منه. بس الاتنين ب 2000 جنيه. بص الطقمه دي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ لسه سلسله ب 1000 ونص. بص الطقمه شفت دي. العنكبوت ده؟ والله لا تشوف حاجات يا صاحبي عمرك ما شفتها. بسم الله ما شاء الله. مفيش منها مفضل النقشه دي، خلي بالك. مفيش منها ولا فضه ولا مش فضه صح. في منها عند بتوع الشياكه بس. بص كده. لسه سلسله ب 1000 ونص. بسم الله ما شاء الله. النجمه ده يا عم. بص كده صح. يلا بينا. متقلات يا صاحبي. ده اللي مش لسه هنقول. نازل ده. دي مصر كلها بتتكلم ده عليه. 1750. يلا 1750. طبعا يا ريت يا جدعان الناس اللي هتشتري الكلام ده محدش يبيع الكلام ده عشان فضه، عشان لو اتمسكت هتتشلوح. بس طبعا الفيديو ده توعية للناس برضو اللي هتشتري او الناس اللي بتحب الفضة. الشغل ده لو جه قدامك ده مش فضة، ده معدن ابيض عند وزير الشياكة. الطقم ده ب1000 ونص، الطقم ده ب1000 جنيه. بص كده. ايه التفاصيل طبعا دي يعني؟ حاجات تقيلة، طقم بقى 250 جرام وطقم 100 جرام، وشغل ما بيحصلوش حاجة، لونه ثابت زيه زي الفضة. في خدعة، في منه اشكال خفيفة تبدأ معاك من 600 جنيه دراجون، في اشكال كده 850، في حاجات استانلس ما بتغيرش لونه، وفي حاجات دهب. وزير الشياكة عنده مستندات. وربنا انت ملك الكون.